أنت أيها المتفضل في نشر السائل أنا الجهل الداعي والصوت الداعي وأحيا الكبار على الصغار ومن تكون أنت أيها المتأمل بكلامه المتعارف المقابل. أنا العلم نور مقروءا في الكتاب مجلد عند الأسناد. أما أنت يا جهل فأعرفك مريض وبليد وصمتك الكبرياء والحسن وبطاقتك رخص وتسر. ألا رسولك لقد أعطيك لسانك فيما ليس لك عليه دليل وبرهان، أنا مقامي بين الرجال المعروف والأسرار ومن القلوب سهم للبحر مشهور عند الكرم. أما أنت يا علم قليل العدد. تعيرني بقلة عددي وشاهدي وقول السماء والأرض تعيرنا أنا قليل عددنا، فقلت لها إن الجرام قليل وما صرنا قليل وجارنا عزيز وجار الأكثرين دليل. أرى أن الجدال بيني وبينك وقد قال، فهيا نهدك إلى آخر الحكماء وهو الأدب. هيا بنا يا جابر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خيرا عندكما. ألا أيها العدل فاحكم بعقلك جميع الملل الواهلة ميداع الحدث بين العلم والجهل كل يقول لي السيد. أنا الجهل شد البلاد قديما وما زالت ديانة ناهية وغشي شديد وحمي حديد. أنا العلم نور لمن نالني وعز وفخر لطلابيه، أقود جميع إلى كل خير وأنت تقود إلى الهاوية. أتتك سلاح وتنسى الحلم بأسباب المنى والداهية، وتظهر أنك خير الجميع وأنت الأمينة الخالية. خسئت فإني لهم كل خير تعيش أقوالنا، فمني طبيب ومني مهندس ومني المدرس ومنا هي. زمان جهالة وضاع فليس لك اليوم من باقية، عصرك هدم وعصري بنا فبما الفخر يا أيها الطاغية. حكمت على الجانب العلم فرسا، حكمت على الجانب العلم فرسا وقد كان بضربة القاضية، وللعلم سائر رجال الفضاء وبالعلم كل الدول راضية، وبالعلم سائر القلوب الصحاح وتم النجاح لأولئها، بفضل العلوم حسبنا السحاب وكان لنا النصر والعافية. العلم أشرف مطلوب المطالب هو لله، أكرم من يمشي على قدمه فقدس العلم، وأعرف قدر حرمته في القول والفعل والأداء. يا أيها الأم سابق هيا أيها الجهل اخرج سوف أخرجك من دائرة العلم، هذا العصر عصري، هذا العصر عصري. لن أخرج ولو بالقوة، هذا العصر عصري، هذا العصر عصري. أتعداك مرة أخرى وسابقة. هذه نهاية الجهل المحتومة أن يخرج من حياتنا فأمتنا أمة العلم. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم.